السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مريم، ماريا، ميري، هاد الاسم هذا كيقدسوه وكيقدروه جميع الديانات، جميع الديانات هاد الاسم هذا مقدس. وهاد الاسم هذا من الاسماء المفضلة عند الشيطان، من الوجبات المفضلة عند الشيطان اللي كيبغي يدي الطاقة نتاع الشيطان. مريم يوم الاحد ان شاء الله تفرجي الفيديو باش تعرفي الطاقة المستمدة ديالك الاسمية. خصك تعرفي يا مريم بان كنا وكل المسميات، اي انسان كيعيش بجوج طاقات، اما طاقة ميلادية وطاقة اسميه. عادة يا مريم الطاقة الاسمية ديالك كدير لك المشاكل كما قلت لك، فهي الوجبة المفضلة للشيطان. باش تخلصي من داك الوسواس اللي كتعيشي بالداخل نتاعك يا مريم، حاولي تفرجي الفيديو ديال يوم الأحد إن شاء الله باش تعرفي الطاقة المستمدة من طاقة الروح القدس إن شاء الله. كوني في الموعد.